لا اني الزنقة جاوب على بسيكوم اقل من 12 دقيقة صاحبي. انا نقول لك حتى انيس كاسح على الاخر يا خويا وملا clash. هب سمعتوا ال clash هذاك؟ انا نقول لهنا وفيه ال beef لصالح بسيكوام، خاطر ال track اللي هابط هذاك مسجل قبل ما يهبط clash بسيكوام اللي هو ايه هذاك ECT، اللي هو الصعق الكهربائي، العلاج بالصدمات الكهربائية. بالله كيفاش عرفت؟ هو قال له في ال clash، قال له هاك جاوبتني بنص ساعة، يعني على النص ساعة اللي هبطها البارح بسيكوام. كيفاش؟ فارغ مهما تعبي نص ساعة كاملة تكعرير، الهنود رضاو عليك تنوم فيهم بالتبرير، شعرك في هذا هو عارف اللي حما مش يجاوب ب clash طويل، ذكي من انيس، لكن قال له نص ساعة. عادي، حما معروف يجاوب بنص ساعة وبربع ساعة بتتروت الطوال، يعني حاجة ما ديش تدل اللي هو تسجل ال track بالوقت. نعطيك حاجة، اللي هو clash مجاوب قبل. أول حاجة أنيس ما جاوب على حتى barre من ال clash اللي هبطت البارح تاع بسيكوي. ثاني حاجة جاوب على barre قديم تاع أمورا اللي هو متاع رونالدو سي. كي نسمعك الزابي رابك ماسط monotone، وانا عندي ارقام في الراب اكثر من اللي عند الدون. حماري قلبك ولبس له قدان تريكو، مشك كريستيانو تبقى سيكو ليجينيكو، جاي قبله وتافه فكرني في جد ماروكو، انت دونكي البيك اكبر ترمى في موروكو. آه صحيح، هاي هاي والله صحيح، يعطيك الصح، شابو. كان جي جاوب معناتها كتبوا البارح وجاوب على ال track، ال diss track اللي هبطوا انا بسيكو البارح، راهو جبدوا على الراديو وكلاي على كل الاصوات اللي سماها، ما جاوب على بيرة، ما جاوب على حتى barre، معناتها clash فارغ. لما حاله يسمى خسر ال beef. علاش خسر ال beef؟ خسر ال beef خاطر اول track ريد دروم ولا بيدروم هذا كاس على الاخر، اسمه انيبيس 1 كاس على الاخر، انيبيس 2 بدا يضعف، وانيبيس 3 ضعف. déjà بسيكو قال راك مش تهبط البوم كامل اسمه انيبيس، ولاني يسموا فيه ال clash وربح بسيكو. واللي مربوحة علينا توانسة صاحبي كاسحين على الاخر، يعني تونس ربحت الجزائر، هكاك نفسرها انا. إيه ليه تغلطش؟ مش جمهور تونس هكا هو، معاه جمهور العالم العربي الكل، خاطر ال beef هذايا ماهوش يعمل جهويات، يا زوز لعبوا محلاه على الاخر. لكن صح عليه بسيكو ربح وربحوا فاناتو، فاناتو بسيكو عنده في الجزائر برشا، يمكن اكثر حتى من تونس. شبيك صاحبي؟ ça y est فهمت فهمت. خواتنا خواتنا في الجزائر خويا، ورونا رايكم في الكومنتات، فانات بسيكو في الجزائر، خلينا نشوفكم برشا ولا شوي صح. ما تنساش تخلونا abonner و j'aime. السلام عليكم.